يا شباب بيقولوا ان العنبة فيها دود. شوفوا هذا العنبة الطبيعية والله ما فيها اي دود. طبيعي ان اذا في عنبة واحدة مخزوقة ولا فيها يعني عفن طبيعي يطلع فيها الدود، لكن الأغلبية ما فيش، حبة حبة طبيعي في أي مكان. لكن في الحقيقة والله إنها أحلى عنبة وأطيب عنبة طعمتها هذا الموسم. والله لذيذة، لذيذة جدا جدا جدا. بس بعض الناس أمراض يعني مش عارفين. العنبة رخصت الحمد لله والشكر لله، يعني شو هاي يكون الكيلو ب3000، يعني بتكون حلوة صح؟ لما تكون الكيلو ب3000، لما يكون لك 4 كيلو ب1000 مش حلوة صح؟ والله أطيب عنبة في هذا الموسم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، والله طيبة. اللهم لك الحمد يا رب، اللهم لك الحمد على هذه النعمة، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. لذيذة جدا.